السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله جاية لكم بفكرة جديدة وحصرية ومميزة، طريقة عمل مربع بشكل جديد لكن سهل جدا وبسيط ومميز في نفس الوقت. المربع بتاعي بيكون شكل 3D، بنستخدم فيه الألوان اللي هي الفسفورية مع اللون الأسود أو درجات الألوان نفسها مع بعضها. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وطبعا هنشتغل بالاسود واللون الاخضر الفوسفوري. اعتذر طبعا على اللون الاسود، بس ان شاء الله هيكون واضح في التصوير معانا ان شاء الله النهارده. زي ما قلت لكم الابره بتاعتنا 3.5 ملم. اول حاجه بنبتدي نعملها ان احنا بنكون المربع بتاعنا من سلسلتين. هسيب مسافه من الخيط وهاجي الف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده. هدخل داخل الحلقه بتاعتي، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده. 1 2. المربع بتاعي كله بيكون بغرزة الحشو، وبنشتغله بطريقة معينة هنشوفها دلوقتي، وبشتغله في الحلقة الخلفية من الغرزة. طيب احنا هنسيب اول سلسلة موجودة عندنا، وفي الحلقة الخلفية للسلسلة رقم 2 في الباك لوب بدخل اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة حشو كده. معايا على الابرة حلقتين، هلف خيط واخرج منهم تاني في نفس الفراغ. هدخل هلف الخيط واخرج واشتغل كمان غرزة حشو تاني في نفس الفراغ. تالت غرزة هدخل الف الخيط واخرج بالشكل ده. معايا حلقتين، هبتدي اضيف اللون الجديد. هنجيب اللون الجديد بسيب منه مسافة، الف حلقة على الهواء بالشكل ده، وادخل داخل الحلقة بتاعتي الف الخيط واخرج. طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. نظبط الكاميرا بس. الحلقة اللي باللون الجديد بسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة كده. بكون خلصت السطر الأول وأضفت اللون الجديد بتاعي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهلف شغل الناحية التانية. طبعا طرف الخيط الأسود اللي هو طبعا احنا بنشتغل بيه هسيب الطرف ده لاني في النهاية بدخله في إبرة التنظيف وابتدي أنضف المربع بتاعي كله. هسحب معايا بس اللون الأسود في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين. عندي هنا في الغرز بتاعتي بعد ما ارتفعت السلسلة هلاقي حرف الفي لكل الغرز الموجودة عندي، في ضلع امامي وفي ضلع خلفي. انا بشتغلش في الضلع الامامي اللي هو قدام عينيا ده، شايفين ده؟ ما بدخلش فيه، بسيبه وبدخل في اللي وراه على طول في الضلع الخلفي. بحط معايا كمان طرف الخيط اللي بسحبه معايا والف الخيط من تحته بالشكل ده واشغل غرزة حشو. دي كده اول غرزة. طيب الغرزة اللي في المنتصف اللي هي رقم 2 هدخل بردك في الحلقة الخلفية. هشتغل فيها هشتغل حشو سلسلة او سلسلتين على حسب ما انتوا تحبوا. انا اشتغلت الوحدة بتاعتي بسلسلة، لكن لو حابين تزودوا كمان سلسلة مفيش مشكلة. يبقى انا كده اشتغلت حشو سلسلة وفي نفس الفراغ تاني هدخل واشتغل غرزة حشو. كل ده في الحلقة الخلفية في الباك لوب. هاجي للغرزة الاخيرة بشتغل فوقيها مرة واحدة بس، هلف الخيط وادخل بالشكل ده. هسيب بقى اللون الفوسفوري وهسحب اللون الاسود لان هو اللي هبتدي بيه السطر الجديد، واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة. في نفس المكان اللي انا فيه هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية، بسحب معايا اللون الفوسفوري او اللون اللي انا بشتغل بيه التاني زي ما احنا شايفين في ظهر الغرز بتاعتي. اعتقد السطر ده اللون بتاعه اوضح. انا عندي هنا يا بنات؟ عندي الغرزة الاولى والتانية والسلسلة والغرزة اللي بعد الغرزتين اللي بعدها. السلسلة دايما هي اللي بيكون عندي كأني بشتغل فيها زاوية. خلاص يا بنات، هدخل فوق اول غرزة. انا عندي هنا في حلقتين، حلقة امامية وحلقة خلفية. بدخل، ما بدخلش في الحلقة الامامية اللي هي قدام عينيا دي، شايفينها اهي، دي ماليش علاقة بيها، بسيبها وبدخل في الخلفية في الباك لوب. اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة الحشو بتاعتي. اول غرزة فوقيها غرزة واحدة، وتاني غرزة فوقيها غرزة واحدة. تالت غرزة اللي هي اللي هي مكان السلسلة بتاعتي في الصدفة بتاعتي اللي احنا اشتغلناها تحت او الزاوية بتاعتي. هدخل واشتغل غرزة حشو سلسلة جديدة كمان واحدة في نفس الفراغ غرزة حشو، وارجع على الغرزتين اللي بعديهم كل واحدة فيهم غرزة واحدة بس. 1 و2 بغير فيها اللون بتاعي. اخر غرزة دايما بغير اللون في اخر حلقتين عندي. بسيب الاسود، بسحب اللون التاني، الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة بالشكل ده. ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. دايما بسحب اللون التاني اللي بشتغل بيه يا بنات. هدخل في اول غرزة. كل شغلي في الحلقة الخلفية في الباك لوب فقط لا غير. اول غرزة فوقيها غرزة كده. 1 2
3 فوق اول 3 غرز عندي. هتقابلني الغرزة اللي فيها سلسلة بس، اللي هي كانت رقم 4 تعتبر عندي دلوقتي. هشتغل فيها حشو، سلسلة في نفس الفراغ، حشو، وارجع اكمل السطر بتاعي. هلاقي متبقي عندي 3 غرز. لازم الغرز اللي على اليمين تكون مساوية للغرز اللي على اليسار. الغرزة بقى السلسلة اللي في النص هي اللي بشتغل فيها مرتين، بيديني زيادة في السطر الجديد. كده 1 2 3 وهي اخر واحدة. بسيب الخيط الاخضر وهسحب اللون الاسود، برتفع سلسلة. بصوا بقى يا بنات، هي طبعا لسه ما بانش المربع معايا، هو كده بقى مربع صغنطط جدا، شايفينه؟ انا عندي كده جانب وكده جانب وجنب وجنب زي ما احنا شايفين. هنا هيديكي، هو طبعا بيكون 3D ثلاثي الابعاد، بيدينا كمان هو بيكون دبل فيس يعني وشين. عندك هنا الوش ده بيكون باين بالشكل ده، والوش التاني بيكون باين بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هيبان طبعا معانا اكتر لما نبتدي نرتفع مجموعة من السطور. بسحب اللون الاخضر معايا الناحية التانية خلف حرف الفي، وابتدي اشتغل كده. عندي 1 2 3 4 كده 4 غرز عندي اشتغلتهم، كل غرزة فيها غرزة. الفراغ رقم 5 بدخل بردك في الحلقة الخلفية اشتغل حشو، سلسلة تاني في نفس الفراغ، حشو، وارجع الجهة التانية. لازم يكون عندي نفس العدد. 1 2 3 4. فرقم 4 برجع تاني واغير للون التاني، ارتفاع سلسلة والف شغل الناحية التانية، وبسحب اللون التاني اللي معايا، وبفضل ارتفع كده لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه من المربع. ايا كان بقى المقاس اللي انت هتعمليه من المربع بيكون بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين. انا هرتفع بس مسافة من السطور، يعني عدد من السطور مش عدد محدد، احنا بنعمل المربع زي ما احنا حابين، المقاس اللي احنا حابينه من المربع. كان في وحدة تانية انا شغلتها بلونين، انا معايا هنا اللون الفوشيا واللون النبيتي زي ما احنا شايفين. عاوزه اقول لكم بصوا بقى ديك منها عشان خاطر هي وحده اكبر، هتبصوا تلاقوا بقى الشكل اللي انا بقول لكم عليه ان كل وش هيكون ليه لون معين. هنا بيغلب معانا، نشوف اللون ده اهو الفوشيا والنبيتي، والوش التاني هتلاقوا الفوشيا هو اللي بيغلب على اللون زي ما احنا شايفين. علشان كده قلت لكم ان هي بتكون وحده مميزه جدا وجميله، بتدينا شكل 3D بارز، بتدينا كمان لما نشتغل بالوان قوس قزح هتبصوا تلاقوا بتديكم اضاءات معينه. لما ندرج بعض الالوان هتشوفوها ان شاء الله كمان في الصوره اللي في الفيديو، لما بندرج بعض الالوان بتكون في منتهى الجمال والروعه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طريقه التشبيك بتكون بالخيط والابره، ما بنشبكش ولا بغرزه المنزلقه ولا الحشو ولا باي طريقه. طريقه الخيط والابره هخلص بس المربع بتاعي وارجع لكم نشبك مع بعض. رجعت لكم تاني وكده وصل المربع بتاعي للمربع اللي زيه بالظبط زي ما احنا شايفين. بصوا لما اشتغلنا مجموعه من السطور، انا عندي الوش دوت زي ما احنا شايفين دي الوانه، والوش التاني هتبصوا تلاقوا اللي بيسود عندنا هو اللون الفوسفوري، يعني وجه بيكون فيه اللون السائد باللون الفوسفوري، والوجه التاني بيكون اللون السائد عندي او اللون الواضح عندي بيكون باللون الاسود، زي بالظبط نفس المربع ده زي ما احنا شايفين. ايا كان بقى الوش اللي تحب تشبكي عليه تشبكي عليه. طيب طريقه تشبيك المربعات بتاعتي، باجي بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بتكون الزاويه بتاعتي اهي بالشكل ده. هاجي بردك في المربع اللي بعده هجيبه بنفس الزاويه، بحيث ان الزاويه بتاعتي دايما تكون كل الزوايا اتجاهها ايه لاتجاه واحد. بجيب كل المربعين بالشكل ده، وبجيب ابره خياطه بلضمها عادي. بنستخدم طبعا لون من الالوان الموجوده عندي في المربع، يعني ما بستخدمش لون خارجي، انا بس بستخدم خارجي دلوقتي عشان يكون واضح قدامكم التشبيك شكله ايه. هجيب المربعين بتوعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في البدايه طبعا بندخل في بدايه المربع من الجهتين بالشكل ده. طيب هبتدي بقى عندي هنا زي ما احنا شايفين، انا في مربع فيهم بيكون عندي الجانب اللي هو ما فيهوش يعني حرف في، بيكون جنب الغرزه نفسها،
وعندي جانب بيكون عندي حرف في زي ما احنا شايفين. ايا كان لو عندي الاتنين حرف في، ان لو بشبك بنفس الطريقة دي اي مربعات تانية وبشبك على مكان حرف الفي، لما باجي اشبك ما باخدش الضلوع مع بعضها. يعني انا مش هقول لكم المرة دي هناخد الضلع الامامي مع الضلع الخلفي للغرز اللي تانية اللي قصادها، او اخد الضلع الخلفي مع الضلع الامامي من الغرزة اللي وراها، لا. انا هقول لكم ايه، هنيجي عندنا زي ما احنا شايفين بخط المستقيم ده اول غرزة عندي عند اللون الاسود بدخل كده من تحتها بالشكل ده، واشد الخيط بتاعي. هرجع الغرزة اللي قصادها بقى الناحية التانية دي اهي. شايفين حرف الفي الاولاني وحرف الفي اللي بعده؟ لا، هاجي بقى من قلب حرف الفي وادخل واخرج من قلب حرف الفي التاني اهو. يعني انا دخلت من هنا لهنا في منتصف الشغل بتاعي. تاني انا في المكان ده اهو، هدخل من تحت الشغل في المنتصف واخيط بالشكل ده، وارجع عندي هنا. انا خلصت هنا، هدخل في الفراغات اللي بعدها، ده قلب حرف الفي هدخل فيه واخرج من الفراغ اللي بعده الحرف الفي اهو في منتصف حرف الفي، وافضل شغالة بالشكل ده. بصوا اهو، بصوا لما هنيجي نشد الخيط بتاعنا، انا التشبيك عندي الجزء ده تتشبك خالص. بصوا مفيش حاجة باينة خالص، وتحسوا ان هي قطعة واحدة. بردك لو حولنا الشغل بتاعنا الناحية التانية، ده الخيط طبعا اللي انا لسه بخيط بيه مش حاجة باينة، هتبصوا تلاقوا بردك بصوا المكان عندي نظيف جدا ومشبوك بطريقة جميلة وجيدة، ومفيش حاجة باينة معانا خالص. على الرغم ان انا اساسا يعني بصوا شابكين بلون مختلف جدا، الا ان التشبيك معانا علشان بالطريقة دي مش بيبين اي حاجة خالص معانا. وبكمل. اسهل طريقة ممكنة ممكن نشبك بيها المربعات بتاعتنا، اي مربعات، مربعات جيراني، مربعات عمود بلفة، المربع اللي احنا عملناه النهاردة. عاوزة اقول لكم ان الطريقة دي ما كناش بنشغلها للمفرش ده غير بإبرة التريكو، لكن طبعا انا حبيت ان احنا نشغلها بإبرة الكروشيه بالطريقة السهلة البسيطة اللي شفناها مع بعض النهاردة. بكمل بقى بطريقتي زي ما احنا شايفين، وبنشبك كل المربعات بتاعتي بنفس الطريقة. وطبعا من تحت بنحط المربعات بتاعتنا بنفس الترتيب، هي بردك لازم الزوايا بتاعتي كلها تكون جاية في الاتجاه ده زي ما احنا شايفين. اشتغلت معاكم بألوان طبعا مختلفة عن بعضها علشان بس نشوف شكل المربعات بتاعتنا ايه وطريقة شغلها. طريقة سهلة جدا وبسيطة، ممكن تستخدميها في شال مثلث، شال مستطيل، مفرش سرير، ممكن كمان تستخدميها لسجادة بخيط الكريم او خيط المكرمية بالالوان اللي انت حباها. هيديكي شكل مميز جدا وجميل، وهتكوني اول حد عملتيه. اتمنى ان الفكره بتاعتي النهارده تكون سهله وبسيطه وطريقه التشبيك تعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.